الضريبه رجعت تاني يا جماعه بالسعر القديم، ولكن مش لكل الحالات. خد بالك كويس جدا من الكلام اللي انا هقوله لك. الضريبه رجعت بالسعر القديم تاني للناس اللي كانت مشغله شريحه قبل قرار رفع زياده الضريبه. يعني ايه؟ يعني حضرتك دلوقتي كنت مشغل شريحه في موبايلك وكان المفروض عليك ضريبه، وجيت علشان تدفع لقيت ان الضريبه بتاعت تليفونك عليت وبقت اغلى. هي دي الحالات فقط اللي الضريبه بتاعتها رجعت تاني للسعر القديم ورجعت تاني للسعر الطبيعي. انما اي حاجه تاني بعد كده او اي حاله تاني دي بالسعر الجديد عادي جدا. لو انت جيت تشتري تليفون وعليه ضريبه هتدفع بالسعر الجديد عادي، مفيش مشكله. انا بكلمك في الحالات الاستثنائيه القديمه، اللي هو كان مشغل الشريحه، بقولها لكم تاني، كان مشغل الشريحه بتاعته وكان عليه ضريبه، ولكن اكتشف اللي هو لما جه يدفع لقى ان سعر الضريبه زاد واختلف معاه. خش دلوقتي على تطبيق تليفوني هتلاقي ان السعر رجع تاني بالسعر القديم بتاعك لو انت من ضمن الحالات اللي احنا قلنا عليها دي. وهنزل لك سكرين شوت دلوقتي، ناس كتير جدا جت تدفع ولقيت ان فعلا السعر رجع معاها بالسعر القديم.